صباح الخير عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله قاع تكونوا بخير وبصحة جيدة يا رب. اليوم كما راكم تشوفوا معايا جيتكم فيديو جديد، الاخطبوط ولا ال poulpe. وصفة بزاف بزاف شابة وعلى بالي بلي غادي تعجبكم وتقدروا ديروها في رمضان من غير رمضان. كما على بالكم الحوت من الاكل هو يعني البنين بزاف واللي بزاف الناس تبغيه. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخير، ما تنسوناش بال j'aime وبتعليق شباب، ونبدو بسم الله. كما كنتو تشوفوا معايا هنايا، جيت انا بهذا ال poulpe، هذا déjà راه منقي من قبل. انايا خويا هو اللي جابه، ما كنتش انا في الدار ونقاه وكل شيء، mais كاين اللي ينقوه عند هذاك اللي يبيع الحوت ولا كاين اللي يجيبوه للدار. l'essentiel هادو الرجلين تاعه. دوك تشوفوا هنايا الراس تاعه هذا يجي فيه هذاك حاشاكم هذاك الامعاء تاعه وكاع تخووه. وانا هنايا مقصته بالمقص باش هذا هنايا الراس تاعه غادي نحشيه وتحتاني تاعه نقليه normal. شوفوا هنايا كتشوفوا هذه الجلدة تاعه رقيقه، كاين اللي يسلخوها واللي ما تقدش تسلخها وما تبغيش تعيي روحها ولا تقد كي طيبها هي كي يطيب هو كي تغليه يطير وحده، ما تغبني روحك ما تعيي روحك ما والو. شواله هنا شوفوا هذا الدخلاني تاعه نقوه مليح تخووه وتقدو تحشوه، كاين اللي يحشوه كاين اللي ما يحشوش، mais المحشي يجي بزاف بنين. شوفوا هنايا هاد الرجلين تاعه، شوفوا هنايا كاين بكري كانوا يصوتوه سامحوني على هذه الكلمة، mais c'est vrai كانوا يضربوه كيما راكم تشوفوا. انا درت له هكا غير باش نوريكم، كاين اللي يصوتوه باش يطرى، كاين اللي ما عندهاش cocotte-minute ولا، وكاين اللي يبيتوه ليلة في ال congélateur باش تاني يطرى. ولا عندك cocotte-minute تكون مليحة طيب مليح، عندك واحد 20 دقيقة كيما اللي يكون كبير يدي شوية الوقت، اللي يكون صغير ما عندهش يعني ما يشدش في الطياب. l'essentiel انا طيبته هنايا في الكيكوطه، ما سلخته ما والو، هو راه نقي. شوفوا فيه هذيك الجلدة تاعه باش ما تعيش روحك، طيبي في الكيكوطه 20 دقيقة حتى نص ساعة. وانا درت له هنايا شوفوا الليم، درت له شوية ملح، تقدروا ما ديرولهش الملح حتى يطيب، وديروا له رند، تقدروا ديروا فص تاع ثوم يطيب معاه. وطيبته واحد 25 دقيقة هكاك. شوفوا طاب، تامنوش هنايا parce que درته في الكيكوط هنايا. voilà شوفوا كيفاش طاب هنايا، صايرة واجد. صفيته وخليته يبرد. après جبته، شوفوا هنايا بديت نقطع فيه. انا هنايا باش نوريكم باللي طيبت غير رجلين تاعه، هذاك الراس تاعه قلت لكم غادي نحشيه صافي، غادي يطيب وحده، يطيب مع الحشو تاعه. تقدروا تحشوه بهاد الرجلين تاعه، تفتوهم وطيبوه. شوفوا هنايا، شوفوا هذاك الجلدة تاعه، شوفوا راها طير وحدها. انا ما نبغيش نطيرها كاع parce que نبغي هذيك la couleur. شوفوا هنا هذوك الرجلين تاعه قليتهم بالملح وبس، ما زدتش حاجة واحدة اخرى. هنا نروحوا للراس تاعه باش نحشوه. شوفوا كيفاش خليتهم، ما طيبتهمش، خليتهم خضر. هنا شوفوا الحشو تاعه اش غادي ندير فيه. انا عندي شوية تاع صدر دجاج مرحي، عندي بصل، عندي توم، هنا عندي للصلصه la sauce تاعه، وعندي الحشو تاعه. الحشو تاعه دجاج، توم، شوية بصل، روز. هنا les épices عندي ملح، عندي حرور، عندي كمون، كركم، فلفل احمر، وعندي واحد التابل انا نخدمه بالثوم، وتقدروا ديروا تابل سمك، زعما كل واحد وش يبغي. تقدروا ديروا توم بودره، تقدروا ديروا فلفل حار. l'essentiel هنايا غادي نروحوا للحشو تاعه. انا درت هذاك الدجاج، درت هذاك الثوم، درت هذاك القزبر والمعدنوس، ما تنسوش surtout القزبر يجي في الحوت. les épices خلطتهم مليح مليح، وجبت هذوك المخايد جبت هذوك الريصان تاع ال poulpe وراني نحشي فيهم. هنا شديتهم بال cure-dent، تقدروا تشدوهم بالخيط ولا تشدوهم بال cure-dent، mais ما تكثروش الروز بزاف باش ما يجيش قاصح. voilà وهنايا جبت الطنجره تاعي، تقدروا ديروا في تاع الطين ولا في تاع ال inox ولا اللي تاعتكم. هنا درت البصل والثوم يتقلوا، ما تخليهمش ينحرقوا، بشوية زيت، واحد 2 ملاعق تاع زيت، ما تكثروش الزيت بزاف. وبديت نقلي فيهم. زدت قليت هنا الطماطم المصبره، عندي ملعقة كبيرة. وزدت درت هذيك الطماطم تاع الحبة اللي كنت رحيتها من قبل، قليتهم مليح، وزدت قليت هذوك ال poulpe هذوك اللي كنت محشيته، قليته معاهم، ضفت عليهم les épices اللي درتهم في الحشو ودرتهم في la sauce وقليتهم مليح. ما تنسوش قلت لكم القزبر parce que يعطيه بنه بزاف بنينه، شوية قزبر شوية معدنوس، قليتهم مليح ومرقت. مرقت ماشي بزاف كش يجي غير الماء اللي تغطوه شوية parce que يبغي شوية طياب، يدي واحد 45 دقيقة ولا فايت في الطياب. voilà، وهذه هي الوصفة تاع اليوم. وبعد ما طابو قطعتهم دوائر. هنا هذا قلت لكم قليته بالملح ودرت له شوية معدنوس وقزبر. وهنايا هادو شوفوا كيفاش جاو محشيين، جا بزاف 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 بنين. ما تنسوش الملح parce que الحوت يبغي الملح. voilà، وهنايا خدمت la soupe de poisson، كنت خدمتها ما بغيتش نحطها لكم، قلت حتى تقولوا لي اذا نحط لكم الوصفة تاع la soupe de poisson، واذا ما تبغوش ما نعيش روحي. تهلاو لي في رواحكم، ما تنسوناش بال j'aime وتعليق شباب. سلام.